دايرين les amis؟ نتمنى لكم تكونوا بخير. حنا فاس، النهار ديال الماتش، وعندنا سؤال: شكون هما ثلاثة ديال اللاعبين اللي كتم المنادات عليهم لاول مرة المنتخب؟ اللي غادي يعرفوا الجواب عندنا ليهم ticket. مشينا، let's go. ثلاثة ديال اللاعبين اول مرة كيتم المنادات عليهم المنتخب في la liste الحاليه. الزلزولي. اول مره. اول مره، سميتو. غفلتيني اخويا. عندك زحزوح وعسال. باقي واحد. وشكون الثالث؟ مروان سنادي. برافو. والله الا فرحتينا اخويا. لا والو، ما عنديش فكره. مروان سنادي، زحزوح ديال الرجاء ولا ديال الجيش. باقي واحد في هذه اللائحة الحاليه. عندك اسيدي مروان السندي، ما سميتو ادم ماسينا. لا، مش اول مره. زحزوح، امين، عبد الحق العسال. عسال. اتلتيكو بيلباو. هو هذاك سميتو. كاين مدافع من نهضة بركان محمد عسال، وكاين مهاجم اتلتيكو بيلباو سنادي، مروان سنادي. سنادي. بقى واحد. اي، زحزوح. امين زحزوح، برافو. زحزوح هو اللي كتسمع دابا جديد. زحزوح. زحزوح. وكاين ديال هذاك الطالب ديال كلوب بروج، كاين الهلالي ديال اسبانيول. ساهل شوية. سندي، عسال، زحزوح. معلم، برافو عليك. الله. برافو عليك. الله.